ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خليك جالس. لا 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 خليك جالس خليك جالس ولا تجلس ولا تجلس. بسم الله ما شاء الله. الله يخلي لك أبوك وأمك اللهم آمين. اللي ربوك التربية الطيبة هذه. الله يجزاك الخير. أنا فخور فيك الله يجزاك خير. وأتمنى أنه أصير زيك أنا بالساعة 10.